مرحبا طيبين، معكم اترو. الحلقة اللي فاتت اخونا حسن وصل 100,000 like، جبنا له ال M4 وال kill message، وحلفنا ووعدنا انه اذا وصل 100,000 like نجي نسوي له حلقة خاصة ونحاول نجيب له ال M4 Max. اليوم يا ترى انا وعدته انه اجيب له ال Max مهما كلف الامر والشدات، فاليوم ما اعرف كم شد راح يكلفنا لبين ما نجيب له ال M4 Max Max Max. فحبايب طيبين، منورين منورين شباب طيبه، ومنور يا اخونا حسن. يا هلا. ومبروك عليك مرة ثانية. الله يبارك بعمرك، وهلا بالشباب جميعا، والله يحفظكم، وشكرا للداعمين، وشكرا لكل واحد ساعدني بوصولي لهي المرحلة واللايكات، وخلال 5 ايام والله بتشكر الجميع وكل واحد حط like للفيديو. اي والله، شكرا لكم الطيبين، ما قصرتوا. اي والله. كلش ما قصرتوا. نحب نشكركم على هذا الدعم القوي، خلال 5 ايام 100,000 like، وعدناه وفينا بوعدنا وجينا حلقة هاي نطور لاخونا محمد مهما ما نعرف ايش تكلف، 10,000، 20، 100,000، 30,000. انا اليوم جاهز لاخونا حسن واثبت لكم انه انا بقد وعدي. ومنورين الشباب ال squad همين. يا هلا بالغوالي. شباب. هلا. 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 فيكم جميعا. بالبداية نحاول نشحن 16,000 شده ونشوف. هسه عندك 200 شده، نحاول نشحن ان شاء الله بلكي ها 8000 اجى. خلينا نبلش فيها وراح اجيب على 8000 ونشوف شو 8000 شو نجيب. هذا العيون اي واحد سوينا like بهذا الفيديو ويشاهدنا، ونقول بسم الله وجو. يا الله. يا الله. يا الله. يا الله، يا الله. حلوة القطع كثيرة، اوه. صاروا 16,000 شده، يعني 15,000، حلوة. هذا العيون اترو. يا الله. يلا روح. حلو، بلشنا حلو. عاش. بدعة جميله. هذا العيون. انا. تيفا. يا لطيفة. هذا الحسن. يا شكرا يا عمري. العفو. وهذا الدوشكه. نعم صحيح. وهذا الدهش. يجي اترك روح يا قلبي. الكلاسيك. ايه، قسائم كلاسيكية وبخاخات همين، لان بخاخات راح يكسرون ظهرنا. هدول إيه. قطعوكم للاخير هدول، ها؟ بالضبط. هدول كان. الي. okay. تيف، حسن. يلا يا أوه، حظي. okay. إيه. اهم okay. شيء القطع نحن بدنا. إيه. بالضبط. فيها قطع. اها، وهذا المنو؟ دوشكا. شوف عيوني، شوف، يا الله. دهش. دهش. يلا دهش. اوه، سماعات. قلت لك قلت صدق لك. بتيجة. جاي سلاح، قلت لك. بس. اوه. عاش عاش. هاي كفو. شنو هذا؟ هاي صار عندك سلاح يتطور كمان هلا. هسه صار عندك ثلاث اسلحة يتطور، ما شاء الله. هاي كلها من اترو. حبيبي تستاهل قلبي، تستاهل تستاهل ورده. وشنو رايك نشيل لك؟ عندك royal pass؟ اي، عندي royal pass شحن. حلو، nice. حلوة، مبروك قلبي، مبروك. هسه الله حيفول يبارك. هسه. داش. روح. سوينا لايكات اترو، يا الله وبسم الله. يلا اترو. يلا. انا. كيف حسن؟ يا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حلو. عاش. دوشكا. يلا يا حظي، ها بلشت. يا الله، داش، اوب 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 اوب. لا أوب. دوشكا، هيني هاتوا من الاسم. لا، داش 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 داش. لازم اسمي، يلا. دوشكا. اضرب لي واحدة لعيون. ما. أبو لواء ابو حيدر. منو؟ لواء. لا، هو اسمه باللعبة اترو يعني. ها العيون ابو حيدر لواء. ايوه. okay. بعد عندك اسامي تاني، بس لا تخوف، هدي هدي بسامي، هدي هدي. لا لا، هو اسمه لواء، اسم الشب هيك، الواقف معي ها اسم باللوبي. okay. okay، اسم الشب هيك، يعني اسمه لواء. اي. باللعب. اسمه لواء. ها لا، حلو. طيب. لواء. وفي اسم تاني ان شاء الله؟ الرائد. اسم وائل ابو تركي. لا، okay. لا، لا. وائل ابو تركي. يا الله. طيب، وبعد قول قلبي، قول، امزح معك، قول الاسم اللي اخر تريده. واحدة لعيون احمد ابو حجاز. احمد ابو حجاز، جو. كيف صوت؟ كيف صوتك؟ تمام، انا انتهيت خلاص. لا لا لا، امزح معك، يعجبك قول. اكو اخر شيء ببالك واحد؟ لعيون كل اصدقائي اللي ساعدوني توصيل الفيديو. يا الله. حلو. طيب، هذا العيون شباب، احس سالفة بايقطن هوا. ايه، احس شوية ما في اتر سلاح ثاني ابد، مو؟ ابد، هنا ماكو ماكو. سلاح، هنا ماكو، وهنا ماكو، هنا اكيد supply crate. والله يمكن ما في غير سلاح على دور. في ال AKM بس هذيك صعبة. اشوف طريقه. شد انا شو خلص 16,000 هنا. عيوني، شوف القطعتين. شنو؟ قول يا الله. ها يا الله. يا الله يا الله. شنو الحظ هذا؟ تو ياسين لسه. الله يسترنا. جيب. اجت قطعه، شوف، قلت لك هي قطعه ثانية. حلوة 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 حلوة. هاي سلاح جديد، شوف. لو يجي ال PKC يتحول. ايه، هو يا والله. قطعه. أوه. شو رايك نفتح لي تحت بلكي كلهم قطع اترو يجونا؟ حتى ما هسه شو رايكم نروح نشوف نقدر نرقي تطويره واحدة للامام؟ اي بس اترو تفتح هدول ولا شنو؟ ايه لازم. اي. نعرف المقياسات، فهمتني؟ اوه ايه. اي. ست سحبات، بسم الله. يا رب فد خمس قطع. شكرا. حلو. واحدة قطعه الاخ، تمام. قطعة. حلو. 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 قطعه الاخ، قطعه بدنا نكون هذا قطعه لازم. حلو. حلو حلو حلو. نجيب workshop. ها هو هذا السؤال المهم. حلو. 8. 8 ب 16000 شده. والله بايقطن هو. يا عمري يا تروح نخسر كثير اليوم. لا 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 والله ما عم شيء. لا انطيك عيوني، ده يعرفون انه اني قولوا فعل. لا انطيك عيوني يا عمي ماكس. اكيد قلبي، ابشر ابشر. بس انا قاعد افكر انه معقولة هذا بخوش سعر؟ الحظ الحظ. ايه لا لا مستحيل. ابشر والله ما تطلع من هالفيديو، والله اذا ما اثلجك بعد الا كل شيء ثلج. حبيبي سلامتك والله. حبيبي مع سكوبات. ايه والله مع سكوبات كفو. لان وعدتك، انا وعدتك انك تختار لك حبشكلات، تختار لك واحدة بواحدة شوية حبشكلات انها تعطيك هديه همين. يا عمري حبيبي تدلل. 3 زائد 7 10، نحتاج 10 قطع. تيف اشحن لنا من فضلك من الكودات اللي انطيتك 8000 وبعد 8000. 8000 نفتح شوي نجيب 10 تحديات. يلا. ايه. يا رب. يا الله لا يحطون لنا لايكات. يلا شباب لايكات غوالي. واضح. وربي يا اترو عندك متابعين اقسم بالله انهم كفو. ايه والله والله اشكرهم والله على هلا اللي سووه واللي قدموه. شفته ب5 ايام 100,000 ما شاء الله. اي والله والله، وزادت ال 100,000، طلعت ترى ال 100,000 كمان. ايه وال اترو هاي شنو؟ وين؟ 8000؟ لا يا تعال. 8000 ولا قطعه. او فاتحين على شيء ثاني ماكو. AKM ما في غير هذا السلاح. والله لو سرقني الشدات مو هيك. ما انا حسابي نحس والله، بعرف حسابي انا. ارسل اخر كود. عامل شي انت سويت شي قبل ما ترجع على البيت؟ قبل ما تيجي اخويا. ها 8000 شده ثانية هم اجا. 8000 16 ب 16 كم شده صاروا؟ صار 32,000. 32,000 شده ما يصير ماكس. okay خلينا نشوف. عبد ثواني روح على السلاح سوي لي اياه ماكس، خليني اوريك. شوف الحظ راح يجيك ثواني. يلا شنو؟ اضغط عليه سوي ماكس وشيل لي هاللبس هاي النحس وروح هتروح هسه تشوف. 5 قطع راح تجيك ب 4000. يلا واضح. هاي الوحدة. ايه واضح واضح واضح. يلا يا حظي. الله اخويا. صح. 2 yes 4. شو اقول لك اخويا؟ شو قلت لك؟ شنو راح يخلص الشداد؟ بس انت دوشكا اجري 4 مع بعض. لا لا علي خص. Royal Pass صار اوف اجا kill message نت. اوه حلوة. حلو حلو حلو. اسمك كنت طيارة. اي والله. اها حلو. يا رب يا رب. قطعه الله يا رب. باقي لنا قطعتين اتوقع. صدق؟ اتوقع. لا جبنا. لا جبنا. لا والله لا، بقينا 3 قطع، قطعتين. قلت لك قطعتين. 4000 شدات منا. okay ابشر. نحتاج قطعتين بس. okay قطعتين بس. حلو. شوف ال M4 تغير شكله سكوبات همين. okay تيف 32,000 شده، ضيف له 8000، ها 40,000 شده. حسن خلص كودات. خلص كودات. okay يلا يلا هسه هسه يجيك توفيق. هسه نسويهم 40,000. ها ما ضل شيء. يلا 8000 40,000. بم هذا هناك. الحظ كان قبلها كم 24 يمكن طورناه ماكس. صح 24,000 شده وبقى شوية شدات، يمكن احنا جبنا كل شيء يمكن. طيب صح ضل 5000 شده. ايه تقريبا. بك صعب بسم الله. ايه والله اطى من يوعد يوفي حتى لو يحط 100,000 شده. ايه والله. ايه والله وعد. لا لا مستحيل. انا كلمتي واحدة ما تصير اثنين، خاصة للجمهور ومتابعيني ولكم كل واحد. لا لا مستحيل. اثنين ما بيحكي ابدا. باقي قطعتين حلوة حلوة حلوة. ابو شاب. ايه بس عاد احاول اشحن شدات هسه. انا ما اثق، انا خايف 8000 شده جوس ما يجي قطعتين من، والله ما اثق ما اثق. ان شاء الله. والله إيه. نقول ان شاء الله عم نتفائل، بس ما ادري الامور احس بهالصندوق لو اكو كان صندوق ثاني كان من زمان انا رايح. هو كان AKM بس صعب ال AKM. ايه إيه، جرب لي صعب. هالكود اذا يصير ب 8000 شده. حلو. اجا حلو. صار. هذا صار 40000 شده. خلينا نشوف ب 40000 شده كم قطعه كنا نقدر نجيب؟ 17 قطعه ب 40000 شده، شيء معجزه هاي ما صايرة. هذا اذا بم قطعه، اعطيني قطعه وخلينا نروح. قطعتين أعطى. قطعتين. أوه. يا الله. يا الله. الله ما صارت عندها كلاسيك. اتوقف وقف افتح من تحت اطلب الكي تجي. صح. لسه بدنا واحدة. حلو حلو. ضل بدنا واحدة. واحدة. سحبه واحدة. ولا فجأة. حلو حلو، حلو خلاص. حلو. حلو طيب. كويس. الحمد تحت لله. صار. الحمد لله يوصل. اي والله. هذا ال RP صار آه. 41. RP صار عندك 41 و سقي الطيارة لا. سبع قطع إيه، وهذا متجمعوا شوية بس ما ادري من وين. لا مو كلاسيك هذول كم صار؟ كلاسيك صاروا بو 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 بو. okay 32. ولا تيجينا الكلاسيك. M4، معقول تيجينا M4 هذا؟ الكلاسيك؟ في عندي ترى صناديق كلاسيكية كمان. ها معقول نقدر نجيب لك M4؟ بلكي ها. نسي لك أمنية. اضربهم عادي. يلا قول يا الله. يا الله يا الله. يلا. اجت ليكه. اجي تترو. هاي هي. فائد. يا الله. خلي تجي. احنا بقى صندوق بالزور جبناها. لا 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 لا. طب كش. ال RP راح يصير 50 ما شاء الله. ايه وروح الغالي. ما ها هسه ارتاحت. تعال نقي. الله. ماكس. الف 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 مبروك. الف يا مبروك. الله يبارك بعمرك، شكرا شكرا للجميع ولك يا رب. عشان وهديتي هديه مني الك، اختار لك واحد من هذني وانا اشتري لك. اي تريد؟ هذا انا قلت لك ثلاثة scope ثلاثة، تريد ثلاثة لو ايه غير scope scope؟ ثلاثة. ها scope ثلاثة، وقلت لك انه اهديك واحدة من هذني لان لازم انا وعدت انه هديه مني. كان scope ك شوية شغلات، كان كل واحد شغل ايه لازم. نسيت الأترو. انا جبت لك scope ثلاثة والبقية انت تشتري لك. شو رايك؟ ولا انا كيفك انت، كيف شو بالك شو بالك قول لي. لا لا شوف اترو الحساب عندك وسوي اللي بدك اياه، اعتبره حسابك. خلاص okay. تمام. Compensator. تحب هاي لو هاي اكثر شيء؟ اي تحب اكثر؟ المقبض يمكن الله. هو اي اكثر شيء تستخدمه؟ هاي بالنص بالنص. أوه. طيبين. الله صار طقم كامل هذا. الله تركزون معايا؟ شوف هذا اللي وعدت وفيت بوعدي خلاص. والله شكرا لك. طيبين شوف انا يا ابو محمد بما إن جمهور اخوي حسن بما إن جمهور قبل ما ابارك لك، بما جمهور حبوك، بما جمهور رادوك و يريدون حبوا طريقة كلامك، اذا كم يوم باقي لها لبسة جوكر؟ هذا عندك لبسة اكس ما عندك لا. ابدا مو؟ لا ما عندي. ما عندك. okay عندي لك تحدي ثاني، امتى ينتهي هذا؟ 31 بالشهر، بعد كم؟ بعد 10 ايام. بعد 10 ايام. اخي حسن من هنا اقول لك اذا الفيديو هذا بخلال 7 ايام، هذا بعد 10 ايام من وقت تسجيل هذا الفيديو تاريخ 21/1، اذا بخلال 7 ايام هذا الفيديو ب7 ايام وصل هذا الفيديو 100,000 اعجبني، وعد مني اجي اجيبك من جديد وافرحك ب24,000 شدة ونجي نفتح دولاب الغالي. هاي اللبسة بفرحك بلبسة الاكس بشرط 100,000 like بس. هاي قدام الشباب والله بيوصلوها وقدها، وربي الشيء اللي شفته انا من المتابعين خلال 5 ايام تغيرت نظريتي كلها. انا شوف من اول 6 ساعات نزل يمكن تعدى 30,000 35,000، اقسم بالله استغربت عن جد. اي انا قلت الشباب راح اجيبه، حبوك الجمهور وجمهور قلبهم طيب ويعرفون ما نقصر معاك ولا معاهم ولا هم يقصرون لا معايا ولا معاك ولا مع الشباب. فالطيبين اذا تريدون تفرحون الولد، تحبون تسمعون صوته المرة الثالثة والمرة الجاية راح يكون حماس اكثر ونجيب له لبسه الاكس وفرحه، بس شيء واحد لا اريد منكم اي شيء بس غير اللي اعجبني، والما مشترك يشترك، اعجبني 100,000 كافي وبزياده همين. الحلقة الجاية مده 7 ايام تحدي، بس اذا عبر ما اقدر، عشان يكون تحدي حلوه، مثل اللاعب اللي فات عراقي همين، مرة مرتين جبنا له، مرة ثالثة ما لحق، ما قدر، لان تحدي هي تحدي. فحبيبي ان شاء الله ان شاء الله، واقول لك مرة ثالثة والرابعة الف مبروك على ال M4 Max، وشكرا شباب على الدعم، شكرا شباب التصوير، وكلكم شكرا وعاشت ايديكم. الله يبارك بعمرك ويبارك بالجميع ويبارك بكل المتابعين. والله. وشكرا لكل واحد ساعدني، ما انسى كل واحد حط like وكل واحد، يعني والله التعليقات اللي شفتها وربي خلتني اتشوق انه افوز بشيء باكثر من هذا، والله العظيم. شكرا لهم وشكرا لك وللشباب ال clan كلياتهم. اي والله، شكرا لك همين، شكرا للمتابعين حبايبنا. ان شاء الله منو يعرف نشوفكم الجزء الثالث مع اخونا حسن، ما ندري. لايكاتكم هو اللي يحسب. نحبكم موت، نشوفكم الحلقة الجاية، مع السلامه.